مرحبا بالدكتور محمد البرادعي المصري الأصيل الذي ألقى حجرا في المياه السياسية الراكدة المصرية وأثارت تصريحاته جدلا شديدا في مصر بين مرحب بها وهم الغالبية من الشعب المصري وبين قلة مندسة في الشعب المصري أثارت قدر كبير من الغوغائية خدمة لمصالح الركود وما يسمونه استقرارا في مصر. تصريحات الدكتور البرادعي لم تكن جديدة على الشعب المصري، فهي مطالب القوى الوطنية التي تطالب بها منذ أكثر من 25 سنة، منذ انطلاق تحالف قوى وطنية بقيادة قيادات أكبر الحركات المصرية: حزب الوفد، إخوان المسلمين، حزب العمل، حزب التجمع والشيوعيين، الحزب الناصري والقومي. هذه المطالب التي طالبت بتعديلات دستورية حقيقية أو بدستور جاد حقيقي جديد لمصر، وأعدت بالفعل بواسطة المرحوم الأستاذ الدكتور محمد حلمي مراد مشروع دستور جديد لمصر نساه الناس مع الوقت. هذه التصريحات أعادت من جديد الحياة إلى هذه المطالب الوطنية، وكونها جاءت من رجل في قامة الدكتور محمد البرادعي كمدير عام للوكالة الدولية للطاقة لثلاث فترات متوالية، رجل يحظى في المحافل الدولية باحترام وتقدير جعله يحصل على جائزة نوبل، ثم حظي في مصر نفسها باحترام وتقدير رسمي جعلته يحصل على أكبر وسام مصري وقلادة النيل وكرمه رئيس الدولة نفسه. هذه التصريحات جعلت أماني ومطالب الحركة الوطنية المصرية بكل فصائلها حقيقة ملموسة تحتاج إلى أن يحتشد خلف هذه المطالب كل مخلص من أجل هذه البلد، بغض النظر عن اختلافهم أو اتفاقهم مع شخصية الدكتور البرادعي، وبغض النظر عن اختلافهم أو اتفاقهم مع البرامج التي يمكن أن يطرحها الدكتور البرادعي، لأنه هو بيطالب بديمقراطية، والديمقراطية تعني إن إحنا بنختلف حول البرامج، نختلف حول الشخصيات، حول التصويت، ولكن أن تكون هناك قواعد موضوعية لانتقال سلمي للسلطة في مصر، والانتخابات حرة نزيهة، ولحياة حزبية حقيقية لا يتحكم فيها الحزب الوطني والذي أوصل التعددية الحزبية الحالية إلى مواد، فإننا يجب أن ندعم مثل هذه المطالب بغض النظر عن دعمنا أو اتفاقنا أو عدم اتفاقنا مع شخص الدكتور البرادعي. أنا أدعو كل مخلص أن ينضم إلى قائمة المطالب وإلى الحملة التي تطالب بتحقيق هذه المطالب في الواقع على الأرض، والذين يلتفون حول الدكتور البرادعي لا يلتفون حول شخصه، بل يلتفون حول هذه المطالب، لا يلتفون حول أفكاره فقد يختلفون معه، ولكنهم جميعا يدركون أن هذه المطالب هي الكفيلة بإخراج مصر من الانسداد السياسي الذي وصلنا إليه، ومن الركود الذي أصبح مواتا، ومن الانسداد والاستقرار الزائف الذي ينذر بالفوضى العارمة أو الانفجار، كما صرح أكثر من شخص في قامة البرادعي أو في نفس مستوى البرادعي أو من المخلصين لهذا البلد. مرحبا بالبرادعي في مصر، ابن من أبناء مصر، يعمل من أجل مستقبل أكثر إشرافا لهذا.